السلام عليكم كاع البيولوجيين ديال في قطر ان شاء الله. في هذا الفيديو غنحاول ما امكن نشرح آه، الموديل ديال الانزيمولوجي بيوشيمي ميتابوليك. غنشرحوا اولا الانزيمولوجي في هذه لابارتي ديال الانزيمولوجي ما تيسر منها، ومن بعد في الفيديو الجاي غنديروا تيدي، غنشرحوا التيدي و جوج اكزرسيس اللي هما بلوز امبورطون نعقلوا عليهم. الو على بركه الله، اعتمدت على هذا البي دي اف حيت هو مبسط وملخص وباين على البوليكوب مزيان. نبداو على بركه الله. الو قال لك اول حاجه غنبداو بها هي لا فيتاس دو رياكسيون، حيت دابا السينيتيك دي رياكسيون شيميك، حيت دابا بحال هذا البوليكوب ديال كادير ماشي بحال ديال البروف ديالنا، هذا منظم ولي زيدي منظمين على البوليكوب اللي عندنا. غنبداو اولا بالسينيتيك دي رياكسيون شيميك. اولا غنبداو شنو هو التعريف ديال لا فيتاس دو رياكسيون. لا فيتاس دو رياكسيون chimique est définie par la quantité de substance qui est transformée ou de produits formés par unité du temps. Les facteurs qui influencent la vitesse de la réaction sont la concentration, la température, la présence des catalyseurs. شنو هو التعريف هذا؟ زعما سرعة التفاعل تعرف بكمية لا سوبستانس التي تحولت الى النواتج. يعني كيكون عندنا واحد لا سوبستانس، واحد لا كونتيتي كتحول البرودوي باغ اونيتي دو طون. يعني ديفينيسيون ديال لا فيتاس دو رياكسيون هو كميه سوبستانس، كميه هذاك سوبستانس اللي عندنا في الديبار، من بعد تحول البرودوي، داك البرودوي اللي تفورما باغ اونيتي دو طون. يعني سي لا كونتيتي دو سوبستانس ترانسفورمي او برودوي باغ اونيتي دو طون. هذا هو ديفينيسيون ديال لا فيتاس دو رياكسيون. وهاد لا فيتاس كيانفلونسي ولا كيأثروا عليها بزاف ديال العوامل، من بينها لا طومبيراتور، الحراره، حتى لا كونسونطراسيون ديال السوبستانس و لا بريزونس دي كاتاليزور. هادو هما ثلاثه ديال الحوايج اللي كيأثروا لينا على لا فيتاس دو رياكسيون. غنبداو صافي. هذا هو الديفينيسيون ديال لا فيتاس دو رياكسيون. لا فيتاس انيسيال كتكون عندنا A بلس B في المتفاعلات، كيعطيونا C بلس D في النواتج. Alors voilà, كيقول لك A et B ce sont des substances réagissant et C et D ce sont des produits. عندنا A et B هما المتفاعلات، C et D هما les produits اللي تفورماو لينا. إلا جينا نشوفو حنا لا كورب هنا، كنحطو فيه فلاكس ديال لي زيكس، كنحطو فيه لا كونسونطراسيون ديال سي، يعني ديال سي يعني اوتوماتيكمون هي لا كونتيتي ديال لو برودوي باغ اونيتي دو طون. يعني اش كنلاحظوا انه مع مرور الوقت لا كونسونطراسيون ديال سي اللي هي ديال لو برودوي كترتفع، حيت هو اللي كيتفورميلا لينا. سي هو البرودوي، يعني هو اللي تظهر، يعني لا كونتيتي ديالو كترتفع بارابور او طون، بارابور او فارياسيون دو طون. Alors la vitesse maximale de tout simplement هي الاشتقاق، هي الاشتقاق ديال لا كونسونطراسيون سي par la unité de temps. La concentration ديال سي par unité de temps هي C1 moins C0 divisé par T1 moins T0. بحال الا قلتي خدينا جوج النقط من هاد لا كورب اللي هي C1 moins C0 divisé par T1 moins T0. هاد C1 moins C0 هو لا فارياسيون ديال UC ما بين جوج النقط. T1 moins T0 هو لا فارياسيون ديال لونيتي دو طون ما بين جوج النقاط المقابله لداك لا كونسونطراسيون. في حين انه في ام نتاع لي برودوي نتاع لي سوبستانس والمتفاعلات الاوليين غتنقص، راه بديهي، هاد سي لوجيكمون، يعني غتنقص لا كونسونطراسيون ديالهم بارابور او طون، حيت كيتكونسوماو باش في الاخر يتفورما لينا سي اي دي. الوغ دو توت فاسون ديريكت غيساوي موان يو ا سور يو تي، يعني ناقص la concentration, la variation delta A sur la variation ديال delta T هو ناقص A1 واحد النقطة في A moins A0 sur T1 moins T0. A
1 moins A0 هي الفرق ولا الدلتا ديال A، حيت الدلتا ديال أي حاجة كنديروها ما بين جوج النقط ديفيزي باغ تي A moins تي 0. يعني لوجيكمون هذا لا كونسونطراسيون ديال سي غيترتفع القيمة ديالته حيت هو لي برودوي، يعني هو اللي كيظهر لينا، ولا كونسونطراسيون ديال A هي اللي كتكونسوما وغيختفي لوجيكمون حيت هو كيتكونسوما باش تفورمي لنا سي في الاخر. هذا هو لا فيتاس انيسيال، وكنحددوها بلا طونجونت. انطلاقا من لو كورب واقيلا راه درناها نيت في تي بي باش كيفاش تحدد لا فيتاس انيسيال ا بارتير دو لا كورب. الوغ لا فيتاس انيسيال اي ميزوري، فوالا هي كاع كومون ديدوير لا فيتاس انيسيال ا بارتير دو كورب. قال لك لا فيتاس انيسيال اي ميزوري بار لا بونت du tangente à la courbe au temps t0. au temps t0. Alors يعني la vitesse initiale باش نميزوريوها كنعتمدوا على لا بونت دو طونجونت. ديجا درناها في تي بي باش اننا نحددوا لا فيتاس كنعتمدوا على لو بونت دو طونجونت entre دو بوين، يعني مثلا سي 1 moins سي 0 sur تي 1 moins تي 0 هكاك باش كنحددوا في ام لا بونت دو طونجونت au temps t0. حيت هاد الميثود ديال فيتاس انيسيال كيفاش كنحدوها ديجا درناها في تي بي. لا فيتاس انستونتاني ولا هذه لا فيتاس انيسيال يعني السرعه البدئيه. دابا لا فيتاس انستونتاني هي السرعه اللحظيه. قال لك لا فيتاس دو لا رياكسيون أنا بالنسبة لا فيتاس انستونتاني هي السرعة اللحظية. لا فيتاس انستونتاني لا فيتاس دو رياكسيون نشوفو بعدا لا ديفينيسيون ديالها. قال لك لا فيتاس دو لا رياكسيون لا فيتاس انستونتاني لا فيتاس دو لا رياكسيون varie le plus souvent entre son début et sa fin à chaque temps. On peut définir une vitesse instantanée qui est égale à la pente de tangente à la courbe de la vitesse au point correspondant à ce temps. Par exemple غناخدو هاد لو كورب مثلا هاد لو كورب باين باش نحددو السرعه اللحظيه نفس الطريقه كنديرو لا بون دو طونجونت وكناخدو دو بوين. الوغ في ايغال لا فارياسيون ديال دي دو سي سير دو دي تي ايغال الوغ كناخدو دو بوين سي 2 موان سي 1 ديفيزي بار تي 2 المقابله لهاد سي 2 ناقص تي 1 المقابله لهاد لا كونسونطراسيون سي 1. Ça c'est la même chose، يعني نفس الطريقه باش تنحددوا لا فيتاس انستونتاني تنعتمدوا عليها حتى هي باش نحددوا لا فيتاس انيسيال. سي تو سامبلومون هادو هما دابا التعريف ديال لا فيتاس انيسيال اي لا فيتاس انستونتاني. دابا اون فا فوار دابا لي زوردر دو رياكسيون. كما كنعرفوا لي زوردر دو رياكسيون سو سون 3. l'ordre de réaction 0, l'ordre de réaction de premier ordre et la réaction de deuxième ordre. غنشوفوا كل واحد كيفاش. Alors غنبداو مع l'ordre d'une réaction. Alors قال لك مثلا هنا A plus B ديما هادو هما المتفاعلات كيعطيونا C plus D. الوغ باش نحسبوا لا فيتاس كنديروا K لا كونستون. هذه قاعده حيت دابا في الانزيمولوجي كاينين شي حوايج ماشي مضطر انك ديطاي فيهم. ليسونسيل هو انك تعرف لا غولاسيون وتعرف المعنى ديال شاك شوز، يعني كل حاجه خاصك تعرف المعنى ديالها ومنين جات. الوغ دابا اون فا فوار لوردر دو رياكسيون. الوغ عندنا A plus B توجور كيعطينا C plus D. Alors d'abord, pour mesurer la vitesse ديال هذا التفاعل كنديروا la constante K fois la concentration ديال A à la puissance M fois la concentration B à la puissance N. K c'est la constante du vitesse. هذه دابا غولاسيون خاصك انت تعقل عليها حيت اصلا غتخدم بها في ليتيدي ولا في اي تمرين. هذه علاقه هذه V pour calculer la vitesse de réaction. Alors قال لك la vitesse d'une réaction est en fonction des concentrations des substances réagissantes كما قلنا هي en fonction ديال les concentrations ديال les substances réagissantes. Par exemple في هذا المثال A ou B. بالنسبة les puissances M et N ils ont appelé l'ordre de la réaction. يعني هاد la puissance A à la puissance M ديك M هي l'ordre de réaction.
ou n ou b à la puissance n ديك n هي l'ordre de réaction ديال b. Alors c'est une valeur expérimentale obtenue à partir d'une série de détermination de la vitesse en fonction des concentrations des substances réagissantes. Elle permet de caractériser le mécanisme de la réaction. Elle est distincte de la stéichiométrie. On ne doit pas la confondre avec le nombre de molécules réagissantes. يعني قال لك راه M ou N ماشي le nombre de molécules réagissantes. هذيك c'est l'ordre de réaction. دابا عندنا هاد V كتساوي égal à K K fois la concentration du A à la puissance M, dit que M c'est l'ordre de réaction, fois B à la puissance N, N c'est l'ordre de réaction. هذه غير définition. d'abord غنشوفوا l'ordre 0 الاول ordre 0 قال لك ملي كتكون لا somme ديال هاد M و N كيساوي 0 كنقولوا باللي l'ordre de réaction la réaction est d'ordre 0. يعني une fois كيكون لا somme ديال M و N ديال هاد A و B كيساوي صفر هنا كنقولوا باللي la réaction est d'ordre 0. صافي بصفة زعما بواحد لا فاصون بريسيزيو وما تكاسيش مع الرطيط ديالك. هذا هو l'ordre de réaction, l'ordre de 0. يعني M plus N كيساوي صفر دوك لي بويسونس لا سوم ديالهم اون فوا كيساوي صفر راه هنا تنهضروا على l'ordre on dit que la réaction est d'ordre 0. alors باش نميزوريو لا فيتاس دائما نفس لا غولاسيون كنديروا la concentration ديال A sur l'unité de temps. يعني باش نميزوريو V كنديرو moins d de A sur d du t. La vitesse كتساوي k0 alors la vitesse est constante. Voilà. حيت علاش غتساوي k0 حيت une fois la somme ديال هادو يعني logiquement الا كان m plus n كيساوي صفر يعني k fois A à la puissance يعني m غتساوي صفر و n غتساوي صفر يعني k fois A à la puissance 0 بحال الا قلتي k fois 1 fois 1 يعني la vitesse غتساوي k نيت يعني بحال الا إليمينا لا كونسونطراسيون ديال A و B. هذه منين جات هاد لا غولاسيون هذيك البلاصه منين جات هاد لا غولاسيون ديال V ايكالا موان d de A sur d dt ايكالا k0 حيت اون فوا كيكون A يعني حيت إلا كان M plus N كيساوي صفر إلا جينا نعوضوهم هنا يعني K fois A à la puissance 0 هي K fois 1 fois B à la puissance 0 يعني fois 1 يعني أي حاجة حيت شي حاجة أس 0 كتساوي 1 يعني بحال إلا قلتي K fois 1 تماك منين جاتنا هاد لا غولاسيون يعني لا فيتاس غتكون كونستانت. إلا جينا للديفينيسيون قال لك لا كونتيتي دو برودوي formée et linéaire en fonction de temps. Ce type de réaction la quantité du produit formé est linéaire en fonction de temps. Ce type de réaction dite d'ordre 0 s'observe en milieu hétérogène, par exemple, lorsque هذا الديابو ce qu'il faut retenir هو حيت automatiquement ملي غيكون لا somme ديال m plus n كيساوي صفر يعني k fois A à la puissance 0 fois B à la puissance 0 يعني K fois 1 يعني ديريكتومون داك لا برودوي اللي غيتفورما لينا لا كونتيتي ديالو غتكون لينيير يعني غتكون ثابته حيت عندنا اصلا لا فيتاس ديالو كونستانت يعني الا كانت لا فيتاس ديالو كونستانت بارابور او طون يعني راه لو برودوي غيكون كونستانت يعني ما غتزادش القيمه ديالته وما غتنقصش حيت ديما هاد كا هي اللي كتحكم لينا في لا فيتاس سواء غتكون غتزاد ولا غتنقص يعني اون فوا غتكون السرعه ثابته اوتوماتيكمون هذاك لو برودوي اللي غيتفورما لينا غتكون لا كونتيتي ديالته ثابته بارابور او طون. هاد الشيء اللي كتقول هاد البارتي هادي وهاد لو ديابو اصلا يعني كنشوفوا لا كونتيتي ديال لو برودوي او لا فيتاس اي constante par rapport au temps. صافي هذا هو الشرح ديال l'ordre de 0. دابا غنتقلوا نشرحوا de l'ordre du premier ordre l'ordre la réaction du premier ordre. قال لك امتى كنقولوا بلي l'ordre du réaction هو دوك لي بويسونس اللي ديجا هضرت عليهم الا كان لا سوم ديالهم كيساوي 1 يعني
ملي غيكون داك لا بويسونس ام بلس ان كيساوي واحد هنا تنهضروا على لا رياكسيون دو بروميير اوردر ديفينيسيون نقراوه كما قلنا كون ملي كيكون ام بلس ان كيساوي واحد كنقولوا بلي لا رياكسيون اي دوردر 1 قال لك سي لو كا d'une molécule qui se transforme une autre. Par exemple, une protéine qui se dénature, on aura dit allèrement, qui se distingue, maturation, etc. قال لك هنا في هذا l'ordre de réaction في هذه la réaction d'ordre 1 كتكون عندنا واحد الموليكول في هادو في لي سوبستانس كتعطينا واحد الموليكول اخرى بحال مثلا هنا كتكون عندنا في لي سوبستانس A كتعطينا B. اذا كما قلنا رياكسيون دوردر دو بروميير اوردر هو ملي كيكون لا سوم ديال داك ام بلس ان كيساوي واحد هذا كنهضروا على لوردر دو بروميير اوردر. كاينين شي حوايج كما قلت ماشي بالضروره تفهم لي ديتاي ديالهم هو غير تفهم لا نوسيون. مثلا اوردر دو رياكسيون زيرو هو ملي كيكون ام بلس ان كيساوي صفر. هنا في الاوردر ام ملي كيكون ام بلس ان كيساوي واحد. اشنو اللي كيوقع هنا هو في هذا الاوردر دو بروميير اوردر كتكون عندنا غير واحد لا موليكول في لي سوبستانس في المتفاعلات وكتعطينا واحد الموليكول في لو برودوي. مثلا كتكون A il se transforme en B. صافي هذا هو l'ordre du premier ordre. وباش نميزوريو لا فيتاس ديال du premier ordre دائما on va prendre la même relation. là on va كان دائما تنعتمدوا على la même relation اللي هي الاشتقاق ديال لا كونسونطراسيون ديال A على لا كونسونطراسيون par rapport على d du t égale الاشتقاق ديال الكونسونطراسيون ديال B على d du t كيساوي K1 la constante du vitesse fois A. هذه خاصك تعرفها ماشي بالضروره تعرف المعنى ديالها المهم تحفظها حيت كاينين دي ريلاسيون في لونزيمولوجي الانتيغي ديالهم هو انك تحفظهم صافي ماشي بالضروره تدخل في لي ديتاي. Alors, la constante كما قلنا K1 هي la constante de proportionnalité et nommée constante du vitesse. يعني constante du vitesse ou vitesse spécifique de réaction. قال لك إلا كانت A0 la concentration initiale إلا كانت عندنا كما قلت la molécule A كتكون حيت في l'ordre 1 كتكون عندنا غير واحد الموليكول كتعطينا une seule molécule. كتكون عندنا واحد الموليكول كتعطينا directement واحد الموليكول في واحد الموليكول في لي برودوي. الوغ كما قلت K1 هي لا كونستانت دو فيتيس في لوردر 1 كتكون عندنا غير واحد الموليكول A كتعطينا B صافي في لوردر 1. قال لك K1 هي لا كونستانت دو فيتيس ديجا عرفناها. قال لك الا كانت A0 هي القيمه البدئيه ولا لا كونسونطراسيون انيسيال ولا كميه الماده البدئيه دو لا موليكول رياجيسونت ديال الجزيئه المتفاعله من بعد واحد لو طون تي غتحول لواحد الكونتيتي اكس. يعني في الديبار كتكون عندنا الموليكول A في لي رياجيسونس المتفاعلات اون فوا غيدوز واحد لو طون واحد البيريود تي قصيره غتحول il se produire en X. Il se transforme en quantité X de ce produit. يعني مازال ما بانش عندنا الموليكول B. يعني كتكون عندنا A كدير لا ترانسفورماسيون ديالها كتغيجا كتعطينا في لي برودوي X. مازال ما تكوناتش عندنا B. كيكون عندنا غير واحد الكونتيتي X de ce produit. Alors la concentration ديال A0 غيكون la concentration A0 moins X. ها هو قال لك alors donc il subit ça une concentration A0 moins X. Alors la vitesse de ce moment est donnée. Alors باش نديروا la vitesse alors la vitesse في هاد غنعبروا على la vitesse ديال هذا هي d du X sur d du T. غنعوضوا داك X ب A0 moins X اللي حيت كما قلنا A0 moins X هو لا كونتيتي ديال A0 après داك الطون الى ظهرت عندنا ديك لا كونتيتي X هي A0 moins X sur d du T. alors غتعطينا K1 fois la concentration ديال A0 moins X. هذه هي لا ريلاسيون دابا هذه هي لا فيتاس
اللي غتعطينا. الوغ قال لك الا درنا لانتيغرال غتعطينا موان الين a0 moins x égale à k1 fois t plus une constante. Alors حيت كنعرفوا باللي d de a moins d de a0 moins x sur d du t الاشتقاق ديالها ولا لانتيغراسيون ديالها هو الين a0 moins x. هذه باينه كتساوي k1 fois t plus constante. صافي شي حاجه بسيطه. الو قال لك الا كانت t كتساوي 0 on a x égale à 0 et par conséquence la constante égale à moins ln à 0. alors قال لك اودي الا كانت t كتساوي 0 و قال لك الا كان x كيساوي 0 و t كيساوي 0 في نفس الوقت، الا جينا نعوضوهم في هاد لا غولاسيون ديال موان الين a 0 موان 0 يعني حيت x كتساوي 0 في ديك اللحظه كتساوي k1 فوا 0 يعني k1 فوا 0 غيمشي يعني لا كونستانت غتساوي لنا في ديك اللحظه موان الين a حيت الا عوضنا x بزيرو و t بزيرو صافي. الوغ باش نخرجوا k1 الا خرجنا k1 بلا غولاسيون غتساوي 1 sur t الين 2a sur a0 moins x. يعني باش نخرجوا دابا a في لا غولاسيون باش نخرجوا k1 كنشدوا هاد t كنجيبوها لهاد الطرف وكنقسموها كتولي موان الين 2a0 moins x sur t. المهم هذه هي غير تعقل عليها حيت كاينين شي حوايج ما الا دخلتي ليهم في المط غير غتهرس معاهم راسك. هذا هو وفي تي ان دومي هذه هي لا غولاسيون راه ديجا درناها في تي دي هي 1 sur k1 الين 2 دائما. يعني هاد لي غولاسيون اللي كتشوفوا دابا خاصهم يتحفظوا ماشي بالضروره انك دير ديمونستراسيون ديالهم غير انك تعرفهم. المهم المعنى ديال لوردر 0 شرحناه ولوردر ديال 0 ديال 1 شرحناه. دابا غنتقلوا لوردر 1. لوردر 1 حتى هو لوردر 1 مختلف تماما. لوردر جوج مختلف تماما على لوردر 1. في لوردر جوج سي لا ميم شوز. الا كان داك لا بويسونس ام بلس ان كيساوي جوج كنقولوا بلي لا رياكسيون ديال لوردر جوج حيت الا درنا لا سوم داك لا بويسونس ام بلس ان كيساوي جوج كنقولوا اوتوماتيكمون بلي هاد لا رياكسيون دوردر جوج. ولكن هنا في لوردر قلنا في لوردر 1 كتكون عندنا غير واحد لا موليكول ا كتعطينا لا موليكول بي في لي برودوي. هنا العكس، هنا كيكون عندنا دو موليكول رياجيسونت ا بلس بي، جوج ديال لي موليكول كنجمعوهم في لي رياجيسونس في المتفاعلات وكيعطيونا غير واحد الموليكول سي. يعني هذا هو زعما دوزيام اوردر. دائما دوزيام اوردر كتكون عندنا ا بلس بي كتعطينا سي صافي. يعني كيكون عندنا جوج ديال لي موليكول رياجيسونت كيعطيونا سي. الوغ بالنسبه لو فيتاس كنديروا دي دو ا. الوغ لا فيتاس راه توجور باش نحسبوا لا فيتاس كنديروا دي دو ا سور دي دو تي تتساوي دي دو بي سور دي دو تي كتساوي دي دو سي سور دي دو تي كتساوي كا دو fois la concentration de A fois la concentration de B. باش كنحطوا هاد العلاقه كنحطوا فيها لي رياجيسونس ما كنحطوش فيها لي برودوي. هنا حطينا جوج، هنا حطينا K2 كتساوي A فوا B. ما حطيناش واحد الموليكول في لوردر 1. الا شفتوا في لوردر 1 لازم نرجع لوردر 1 حطينا غير واحد لا كونسونطراسيون ديال حيت عندنا في لي رياجيسونس غير واحد لا موليكول. هنا العكس، هنا حطينا ا فوا بي حيت عندنا في لي رياجيسونت جوج ديال الموليكولات اللي يتفاعلوا باش يعطيونا السي. هذه هي كما قلت لو رياكسيون دوردر جوج. دابا غنشوفوا لا ريفيرسيبيليتي. قال لك كابل مثلا هنا غنعطيكم مثال في هاد لا ريفيرسيبيليتي باش نهضروا عليها. مثلا كتكون عندك واحد لا موليكول ا كتعطينا بي. هادو اللي كتشوفوا ك بلس 1 الا مشينا في هاد لو سونس من ا حتى ل بي كنديروا ك بلس 1
حيت لو سونس الموجب واني باش نرجعوا من لو برودوي لو رياجيسونت كنديروا ك موان 1 هنا منين كنجيبوا هاد لي كونستانت لي كونستانت دو فيتاس يعني ا فيغ بي كنديروا ك بلس موجب حيت من رياجيسون لو برودوي كنديروا بلس 1 باش نرجعوا من لو برودوي لرياجيسونس كنديروا ك موان 1 وهاد الجوج كنسميوهم les constantes du vitesse pour leur réaction aller-retour. Voilà, au temps initial, la concentration de A est à 0 et celle du B est nulle. B est nulle, c'est le produit, mais elle est formalisée. Après une tentée, la concentration de A sera devenue A0 moins X et celle du B, X. À ce moment, on observe une réaction aller proportionnelle à A0 moins X, c'est une réaction retour proportionnelle à X. المهم هذاك هو l'intérêt ديال la réversibilité يعني كيمشيو في واحد لو سونس. دابا شرحنا في هاد لا بارتي ديال لونزيمولوجي غير l'ordre des réactions شرحنا فيها la vitesse initiale, la vitesse instantanée, les réactions d'ordre 0, d'ordre 1, d'ordre 2 ou la réversibilité. في la deuxième vidéo Inch'Allah غندخل la cinétique Michaelinès وديك les relations كامله اللي شفنا في الكور Inch'Allah ودوك les inhibitions compétitives. كنتمنوا تكونوا على خير الله يعاونكم.